السلام عليكم. غادي نحضر معكم اليوم طبق رائع، الدواره بالحمص، غادي تعجبكم بمقادير اللي بسيطة وسهلة. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبة لهاد الدواره فغسلتها مزيان مزيان، وغادي ناخذ طنجره الضغط وغادي نعمل فيها الدواره. غادي نضيف لها زيت المائدة والتوابل. بالنسبة للتوابل عندي الملحة والتحميره والكمون، شوية ديال الابزار وشوية ديال الخرقوم والقزبر والمعدنوس وصلصه ديال الطماطم والثومه اللي حكيتها. غادي نعمل كل شيء ونخليهم على النار ونضيف لهم البصله اللي حكيتها. حكيت واحد الحبة ديال البصله كبيرة وخليت الخليط ديالي كيتشحر مزيان مزيان. من بعد ضفت له واحد الحبتين من الطماطم اللي حكيتهم وخليتها تشحر واحد شوية، ومن بعد ضفت لها الحمص اللي فزقته من قبل ليلة كاملة. هنايا ضفت الحامض مصير وضفت الحار. غادي نضيف الماء ونسد على الطنجره ونخليها طيب مزيان مزيان. هنايا كتكون الدواره ديالي طابت. غادي نقدمها معكم في طبق التقديم، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا.